تبقى بنت جميلة ومتعلمة ومن أسرة حلوة وناجحة وذكية، شايف ده كله، ويوم ما تيجي تختار تقع في أسوأ اختيارات، تقوم من نقرة تقع في ضحضيرة وكأن فيها مغناطيس للأشخاص السيئين. تجاهل تلاقي، معاملة سيئة تلاقي، نرجسي وملوش أصلا في العلاقات الاجتماعية تلاقي، بياخد فلوسها تلاقي، يعرف عليها بالتلاتة ودي مكملة عادي، وحاجات كتير بنسمعها وبنشوفها كل يوم، وكأن بالظبط الانفصال عنه أشبه بحالة الإدمان. يا ترى سألت نفسك قبل كده ليه مش قادر تتخلى عن علاقة مع شخص بيعاملك بشكل غير عادل بالمرة، وكمان بيزود مخاوفك وإحساسك بعدم الأمان؟ والسؤال هنا، إيه سر الانجذاب للأشخاص السيئين أو بالأخص للباد بويز؟ يا ترى الموضوع عاطفي ونفسي ولا في أسباب علمية تانية ممكن تفهمنا الموضوع أكتر؟ لو تخيلنا كده شخص ماشي في شارع عام وبالصدفة كده وقعت عينه على شخص وحس كده بانجذاب ليه ولفت نظره وفضل مركز معاه شوية، يا ترى الانجذاب ده هل مبني على أي تفكير أو على أي فكر واعي، ولا هو كان مجرد انجذاب سطحي لشخص لقاه معدي من قدامه بالصدفة ما يعرفش أي حاجة عنه، واللي في الغالب أصلا جمال الموضوع كله معتمد على غموضه المبهر؟ يعني إيه الكلام ده؟ عشان نفهم الموضوع لازم نعرف الأسباب البايوكيميائية المسؤولة عن الحكاية دي كلها. لا كده الموضوع كبير قوي، عايزين ناخده واحدة واحدة. فكرة اللقاء الأول واللي فيه غموض بشكل كبير، مع بعض اللحظات الرومانسية، مع بعض الاختفاءات اللي ما بين الوقت والتاني، مع شوية هدايا وشوية حكايات كده من اللي بتحصل في البدايات، كل ده بيحصل ما بين الوقت والتاني في شكل كده جرعات متقطعة، فبتكون النتيجة هو إفراز هرمون الدوبامين، واللي هو بشكل ما متحكم أو هو مركز المتعة اللي موجودة في الدماغ. هنا بقى الشخص ده بيرتبط بالحصول على المتعة، وده بيحصل بسبب حاجة بسيطة جدا، وهو اللي بتسميه دكتور هيلين فيشر في كتابها واي وي لاف، الإمداد المتقطع أو الانجذاب المحبط، واللي بكل بساطة بيتلخص في فكرة عدم قدرة الشخص ده في منحك أي شيء أنت منتظره. وركز مع فكرة منتظره، لأنه في البداية اداك فتات كده وسابك تنتظر. الغريب بقى ان نفس الفكرة دي واللي المفروض تنهي العلاقة بتزودها اكتر. هنا بقى الحكاية، لان نفس الاشخاص المؤذية واللي في الغالب غير متاحين اغلب الوقت هم اصلا اشخاص بارعين في منح الامدادات المتقطعة، وده لان نفس الغموض اللي ابهرك في النهاية هو مازال مستمر بغيابه المتكرر ومنحه بعض الإغراءات ما بين الوقت والتاني، وعدم توضيح شكل ثابت أو واضح للعلاقة، فيسيب الشخص التاني للتخمينات والحيرة اللي بتغرقه أكتر في الحياة دي، وبتحسسه أو بتديله شعور إن الحياة دي جزء لا يتجزأ من بقائه. في كل مرة بيتأخر عن مواعيده ويخليك مش عارف أصلا هو المرة الجاية أنت هتشوفه إمتى، في حين إنه في وقت تاني ممكن تلاقيه بيرتب لأجمل اللقاءات ولقاءات رائعة جدا، لكن في المقابل بتلاقيه بيختفي وما بيوفيش بوعوده، تصرفاته فيها كتير من البرود والانسحاب العاطفي المفاجئ. لكم أن تتخيلوا أن عدم الثبات ده في حد ذاته هو أكثر إغواء للدماغ، في حين أننا ممكن نلاقي شخص لطيف وودود وثابت في تصرفاته وفي مشاعره، لكن الغريب والصدمة هنا أنه بيسيب مشاعر جيدة لكنها أقل متعة للدماغ. يعني من الآخر نقدر نقول إحنا اللي بنجيبه لنفسنا. بعد المرور بالحالة دي بيصبح دماغ الإنسان، وعلى حسب وصف دكتور هيلين فيشر، مازوخيا، يعني ببساطة بيميل للشخص اللي بيسبب له الأذى. أما الأشخاص اللطفاء فبيكونوا بالنسبة له أقل متعة في إفراز هرمون الدوبامين، واللي طبعا مسؤول عن المتعة والإثارة في عقل الإنسان. فكرة الوعي هنا للإصرار على مقاومة تأثير الدوبامين، معناها مقاومة تكوين ذكريات ممتعة جديدة مع شخص بيمنحنا السعادة من خلال الألم. هو أكيد الموضوع صعب، لكن لما تاخده على إنه الحاجة الوحيدة اللي هتخلصك من الحلقة المفرغة دي، فأكيد الفكرة هنا تستحق المحاولة. طيب ده كله بالنسبة للارتباطات والبدايات وكل العلاقات اللي لسه على البر. طيب إيه اللي بيخلي الموضوع يزيد مع واحدة متزوجة من شخص ممكن يكون بيخونها أو بيسبب لها الأذى بشكل ما؟ الفكرة هنا إن العلاقة مع الشركاء المؤذيين بتزيد وتقوى مع التلامس الجسدي اللي بدوره بيفرز هرمون الأوكسيتوسين، واللي بيتسمى برضو بهرمون الحب. ودكتور هيلين بتوضح إن هو ده نفس الهرمون اللي بيربط الأم بطفلها أثناء ولادته. الفكرة إنه مش بس بيزود المشاعر، ده كمان بيزود الثقة. يعني هنلاقي شخص عمال بيأذي والتاني عمال يستثمر في العلاقة
لمجرد استمرارها. هنا بقى هنوصل لفكرة تانية. طيب طالما الشخص ده بيسبب ضغط ومخاوف، الشخص التاني ليه ما بيقولش لنفسه انا هبعد مثلا طالما الشخص ده هو سبب ضغطي؟ لكن هتتفاجئ لما تعرف ان الموضوع هنا مختلف تماما، وده لان الشركاء المؤذيين او الاشخاص المؤذيين بيساعدوا في رفع مستويات الكورتيزول والادرينالين، واللي هما الاتنين مسؤولين عن تنظيم ردود افعالنا اتجاه المواقف اللي فيها ضغط، ويكاد يكون ده نفس السبب اللي بيقوي تركيزنا اكتر معاه وتقوية الذكريات المبنية على الخوف مع الشخص ده. وعشان كده الشخص التاني مش خايف ابدا ان الشخص ده يمشي ويسيبه، ده العكس هنا صحيح تماما. ده بالنسبة للشخص اللي واقع تحت الحكاية دي كلها ان ذكرياته مع الشخص التاني ده اقوى من التحرر، فمزيدا من التنازل بقى. في دراسة اتعملت بتأكد ان الانسان في الحالة دي بيكون مهووس تماما بالظبط زي الشخص المصاب بالوسواس القهري، وده لان السيروتونين واللي مسؤول عن تنظيم واستقرار الحالة المزاجية والحد من نزعة التفكير الوسواسي بتنخفض بشكل كبير في حالة التورط في علاقة غير سوية، واللي بيأثر بدوره على قدرتنا في اتخاذ القرار أو الحكم الموزون على الأمور. وده يمكن نكون شفناه في أشخاص ناجحة ومشهورة موجودين حوالينا، يبدو عليهم إن هم واثقين جدا من أفعالهم وإن هم ناجحين جدا، لكن لما اتحطوا في موقف زي ده كان حكمهم على الامور مش موزون بالموضوع. وكده نكون جاوبنا على السؤال اللي سالناه في اول الحلقه، وهو ليه بننجذب للاشخاص السيئين. بتمنى لو عجبكم الموضوع يسعدني جدا لو دعمتوه بلايك واشتركتوا في القناه لو لسه اول مره بتشوفونا، وطبعا ما تنسوش تفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصل لكم كل الفيديوهات والحلقات الجديده اللي بتنزل على القناه. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، مع السلامه.